Mini vlog. 10 ديال الصباح وعاد نضت، وغادي نوض باش نطوي المانطا. وكما كتشوفوا كنقول لكم صباح الخير عليكم. اول حاجة غادي نديرها هي غادي نطوي المانطا ديالي باش ما نخليوهاش هكاك، ومن بعد غادي نتوضا ونغسل سنيناتي، وغادي نلبس هاد الجلابه باش نصلي صلاة الصبح ان شاء الله. المهم الصلاة راه زوينة وحنا غادي نصليو دابا. وها انا غادي نبدا الصلاة ديالي، وحتى نتوما الاخوان بداو الصلاة ديالكم، راه الصلاة زوينة بزاف وكتعاون الانسان وكتخفف عليك. المهم الله يتقبل منا ويتقبل من الجميع. من بعد غادي نفطر بهذا الفطور المغربي المعتبر، الخبز والزيت واتاي، هادشي اللي عليا. فاش فطرت لبست حوايجي باش نخرج انا وياكم. خرجت من الدار وهي تطيح عليا واحد الفكره، توحشت البلاصة فين كنت خدام، علاش لا ما نضربوش واحد التسركيله ونمشيو للبلاصه فين كنت خدام. هنايا وصلت la ferraille حيت كاين غير حدانا، وهنايا دايز وقلت علاش ما نوريكمش الموتور ديال المرسيدس. واحد الميكانيك مزلع هاد الداسيا، وهذا هو الموتور ديالها، وهذا ال disque ديالها، وحتى الكارده ديالها، وحتى نتوما خاصكم تقولوا لي ديالاش هذا. و déjà كنت خدام في la bombette diesel. المهم هو هذا المحل وهذه هي الماكينة اللي كنت كنوريكم في la فيديوهات. المحلات اللي كنت خدام فيهم في الاول لقيتهم سادين. المهم هو اخر محل اللي خدمت فيه كاع، اخر محل لافينا. واخر فيديو كنت غادي ندير في la ferraille هو هذا ديال الرادياتورات، هذا المحل اللي خدمت فيه ودوزت فيه حتى هو وقيته اللي زوينه. وانا دايز من la ferraille هو يعيط لي واحد الصديق ديالي الحاج الذهبي، تحياتي ليه من هذا المنبر. كما كتشوفوا كنوجه ليه تحية خاصة الحاج الذهبي، وكنقول لكم غادي نرجع la ferraille ان شاء الله. وانا غادي للدار، وصلت للدار وكنت باغي نخرج trottinette ولقيتها مفشوشه ولا ما عرفت مبيسه. اخوان باغي نوريكم واحد الاوراق اللي عاطينا فرد في داكشي ديال الفلاحه. المهم غادي نوريكم، نشارك معكم الاوراق اللي حطيتهم ينشفوا. هنايا حاط هاد الاوراق هادو كما كتشوفوا ديال المزاح والليمون والزيتون وحتى ديال فليو. المهم حاطهم في هاد ال journal باش ينشفوا، وخاص ضروري نتقلهم بالكتوبه. ودوك الاوراق غادي نشدهم وغادي نلصقهم في هاد الملف، ولكن حتى ينشفوا عاد غادي نوريكم الطريقة. هادشي اللي كان عندنا في هاد ال mini vlog، ونتلاقاو في mini vlog جديد. تهلاو.